اسمحوا لي أن نقف وأن يكون لدينا مساحة من الفخر والهيبة. لماذا؟ لأننا في حضرة قوات المظلات. تضيع الطموح مثل أفكاري وتجذبني دوافعها. أنا عربية، لا عنف لا عنصرية. أنا طليع يملأه الكبرياء والإصرار. أنا راية تنطق بصوت الحق. أنا خارطة بلا حدود. تفرقة الشعوب قصة يخافها الأمناء. قيم وأفكار وأشعار حكت. يتميز الإنسان بالإنسان. أنا عربي. أنا عربية، لا عنف لا عنصرية. صوت بلادي، بلادي بلادي، في دوري عبر الأجيال. صوت حضارة من يومها جبارة، يا ما صنعت أبطال ورجال. عاش وانتصر الشعب العربي. حبيبي الوطني الاكبر، ورا يوم امجاده بتكبر وانتصاراته مالية حياته. وطني بيكبر وبيتحرر. وطني وطني امسك حلمك وخليك وراه. لك يا حبي